كتقلب على فيلا همزه، انا جبت لك فيلا تسكن بوحدك، مهني من الجيران، مهني من كلشي، وثمن واعر. 15 دقيقة باش بعيدة على مدينة الرباط. فيلا جديدة ما عمرها تسكنت كما كتشوفوا، المساحة ديالها 300 متر total. كما قلت لكم الفيلا جديدة ما عمرها تسكنت. هكا الثمن ديالها اللي غنقول لكم غادي يصدمكم، الثمن فابور فابور. شنو هي فابور؟ 300 متر ثمن فابور، الشمس ما كتنزلش منها. كما كتشوفوا ديال الدخلة ديال الفيلا، هنا عندنا بلاصة الطوموبيل. هادشي علاش كنقول لكم غير تابوناو، يوميا كيجيو الهموز. الا ما جاتش الهمزة ديالك اليوم غادي تجي غدا، donc ما تخسر والو تابونا، غادي تجي الهمزة ديالك. كما قلت لكم الفيلا فيها 300 متر total، عندنا la cave، عندنا rez-de-chaussée، عندنا premier، عندها deux faces opposées وزائد فيها la piscine. ال rez-de-chaussée كما كتشوفوا، ال rez-de-chaussée عندنا فيها double salon كما كتشوفوا، السطح يا سلام، كلشي جديد، كلشي الرخام تبارك الله يا سلام، من الصباغه، من les spots، من ال plafond، شي حاجة زويونه ومازال كتفينا، ما بقى فيها والو، تسالى ان شاء الله. واحد السيمانة ديال الخدمة غادي تكون مساليه. كما كتشوفوا ما شاء الله الفيلا ما فيها ما يتعب، باقي خصها غير ال ménage، الدار يلاه تسالات. الصالون تبارك الله كبير، صالون مغربي كما قلت لكم، 300 متر اللي كاينه ما بين la cave وما بين rez-de-chaussée وما بين ال premier. عندنا quatre chambres، 4 ديال البيوت وكلهم مشمشين. هذا هو la piscine، فيه la terrasse ديالو. بالنسبة اللي عنده الوليدات ما كيبغيش يمشي la piscine مشروكه، هو la piscine ديالك بوحدك، غير مازال ما منقيش، مازال ما معمرش. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون معمر ومنقي ان شاء الله، وتشوفوه كامل مكمول. عندك اسيدي l'autoroute بعيدة عليك 5 دقائق انت في l'autoroute، سوا كازا سوا ديال الرباط سوا ديال سلا سوا غادي الفاس. l'autoroute تقريبا حدا الباب. عندك ال maximum 3 دقائق 4 دقائق انت في l'autoroute. كلشي قريب ليك، موقع زوين، الشمس ما كتنزلش منها، اهم حاجة هي الشمس. انا نفضل ناخذ فيلا بحال هكا ونسكن بوحدي، مستقر بوحدي، او لا نسكن مع الجيران وصداع الراس والروينه. كما كتشوفوا غادي نهبطكم لل rez-de-chaussée la cave، اعتذر، نهبطكم la cave تشوفوا la cave كيفاش داير. la cave دايرو بواحد الطريقة زويونه، داير فيه غير الكوزينة ومطلوق، ماشي مقسمو بيوتا خانق الفيلا. اغلبية الناس كيقسموا la cave، ملي كيتقسم راه ما كيبقاش، كيولي ديما ريحه الغموله، ديما ريحه الطياب. هذا حمام الصلاح تبارك الله، ما عندي ما نقول. الصلاح والشميشه، اهم حاجة هي الشمس. façade فيها كازا و façade فيها تقريبا قبله. بالنسبة للمقاول اللي بانيها تبارك الله فنان، الصلاح عنده زوين، لا من البيبان لا من الحمام لا من الرخام من les spots من كلشي تبارك الله ما شاء الله. وكنتمنى نكون وصفت لكم داكشي اللي بغيتو. نتوما اللي كتكملوا، نتوما اللي كتقولوا تعاليق شنو بغيتو، اولا فين بغيتو، اولا شحال الجهد ديالكم، اولا اين مدينة بغيتو، وحنا كنحاولوا نجيبوا لكم داكشي اللي بغيتو. la cave تبارك الله كبير، كوزينه كبيرة، مخلي la cave مفوه مضوي، حتى الصلاح تبارك الله ما عندي ما نقول. كما قلت لكم المساحة 300 متر في ال total ما بين la cave وال rez-de-chaussée وال premier. الارض فيها 209. بغيتي دير شي تغيير راسك ديرو، انا نفضل نخليها هكا مفوهه، ما ندير لا تغيير لا والو. بغيتو ديروا شي تغيير ديالكم كيبقى الراي، كل واحد الراي ديالو، كل واحد الذوق ديالو، الاذواق تختلف. غادي نطلعكم ال premier. ال premier راه فيها 4 chambres، 4 ديال البيوت وصالون. الفيلا خصها غير ال ménage، الا كتشوفوا الصباغه راه طايحة في الارض، مازال ما مسيقه، ما دايرة لا ménage لا حتى شي حاجة، يعني مازال غتفينا. غادي نطلعوا ان شاء الله لل premier وتشوفوا ال finition اللي كاينه في les chambres. la piscine حدا الصالون. تبارك الله الفيلا ما فيها ما يتعب، والثمن ديالها اللي عجبني فيها الثمن. غادي نطلعوا ان شاء الله لل premier وتشوفوا les chambres. les chambres كبار، مشمشين. وما تنساوش تخليو شي commentaire في حق هذا الفيديو هذا وفي حق هذه الفيلا هذه وفي حقي انا اللي كنتعب باش نوصل لكم هذا المنتوج. وخليو معكم واحد like وبارطاجيو للناس اللي بغاو يشريو. كتعرف شي واحد باغي يشري شي فيلا بارطاجي له، قول له بغيت لك صديقي هذه. الدار تبارك الله مفوهه مضويه، مخلي الضوايه في وسط الفيلا، يعني باش ما تحتاجش لا ضو لا حتى شي حاجة. انا مهبط السراجم باش كيبان في التصوير شوية مزيان، لان كالشع ديال الشمس كيعاكس الكاميرا. غادي ندخلوا ال chambre الاول ان شاء الله، وال chambre الثاني والثالث والرابع. كما قلت لكم 4 ديال البيوت والصالون. هذا ال chambre الاول، parking في الارض. الشميشه تبارك الله، راه انا اللي مهبط السرجم، شوف الشميشه كيفاش ضاربه. الصلاح ما شاء الله، ما عندي ما نقول. يلا وقولوا لي شي agence تجيب لكم فيلا بحال هادي فيها 300 متر، 4 ديال البيوت وصالون. غادي تكون ان شاء الله double cuisine، غتكون cuisine في ال rez-de-chaussée و cuisine في la cave. Cuisine في la cave واجدة، ديال ال rez-de-chaussée غتكون واحد ال cuisine صغيرة بالنسبة اللي ما فيه ما يهبط في الدروج ولا شي حاجة. 4 ديال البيوت وصالون. والثمن اللي غادي نقول لكم ثمن هوته، هوته جديدة ما عمرها تسكنت، وثمن هوته. راه تحسبها المتر، غتحسبها غتجيك ثمن واعر واعر، ما تلقاهش. عندك بعيدة على الرباط تقريبا 15 دقيقة، بعيدة على تماره بواحد 7 ديال الدقائق. موقع واعر، ساكنين غير العائلات تمايا، غير الناس نقية اللي شاريين تمايا وباني فيلات، لان كان الناس ولات كتهرب من الصداع وكتهرب من البحر. راك عارفين الرطوبة اللي كتكون في البحر، ديما الدار غامله، ديما الدار الفراش كيخسر، ديما الشميشه تبارك الله. هذا باركو، شوف الطله اللي فيها، ما كاينش شي حاجة قدامك اللي غتدرق عليك الشمس، هي جاية قدامها زنقه، يعني ما كاينش شي حاجة تدرق عليك الشمس. الفيلا تبارك الله غير الفيلات اللي مبنيين على الواعرين تمايا، غير العائلات اللي ساكنين تما نقيين. الثمن اللي غادي نقول لكم 280 مليون وقابله للنقاش. فيلا جديدة 280 مليون وقابله للنقاش، يعني 280 مليون مازال فيها، مازال يعوض معكم في الثمن ان شاء الله بحول الله، ونديروا مجهودنا معكم باش يتقاد الثمن. كما كتشوفوا 4 ديال البيوت، نتوما شوفوا روسكم بلا ما نوصف لكم، بلا ما نقول لكم حتى شي حاجة. Donc ملي كندير لك فيديو واخا ما نعرفش انا نوصل لك المنتوج، انت راه كتشوف بعينك وانت راه كتعرف. بالنسبة اللي بغى يشوفها غنخلي لكم نمره التليفون، غادي ياخذ screen، غادي يدخل عندي الواتساب يقول لي بغيت نشوف هادي، غنرسي معاك rendez-vous. كما قلت لكم نعاود نذكركم 300 متر اللي كاينه في ال total ما بين la cave وال rez-de-chaussée وال premier. 4 ديال البيوت وصالون، 2 كوزينات، 2 صالونات. الحمامات تبارك الله الصلاح ما عندي ما نقول. الثمن ديالها 280 قابله للنقاش. الموقع كتواجد بالضبط في تمسنا، قريبه l'autoroute، قريبه لسيدي حيا، كلشي قريب ليك. والفيلا جديدة ما عمرها تسكنت، نعاود نقولها لكم، الفيلا جديدة ما عمرها تسكنت، ماشي كازيو معاوده ولا شي حاجة، فيلا جديدة يعني البني جديد. البني جديد انت ساكن واحد 20 عام ما عمرك تخسر ريال عليه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو واحد ال commentaire زوين، like، بارطاجيو، الله يجازيكم بخير، وتابوناو الا ما عجباتكش هاد الهوته هادي، غتجي هوته احسن منا، غيجيو بارطمات زوينين، غيجيو فيلات زوينين، غيجي كل من هنا لقدام ما تشوفوا غير الحاجة الزوينة ان شاء الله بحول الله. والله يسهل على كل واحد يا ربي، والله يعطي كل واحد ما تمنى في حياته، كل واحد الله يخلصو على قد نيته، كل واحد الله ييسر له، اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده الله يزيدو، واللي ما عندوش الله يرزقه يا ربي. كما قلت لكم الاخوان، هالنمره ديال التليفون خليتها لكم، اللي عجباتو يهز ال lien يدير له copie، يدخل عندي الواتساب يقول لي بغيت نشوف هادي، غادي نرسي معاه rendez-vous ان شاء الله في اقرب وقت، واللي في رزقو غادي يديها، اللي مكتبه ليه راه غادي يديها ان شاء الله بحول الله. اكيد هادي غادي يديها شي عشاق، ماشي غلاق، غادي يديها شي عشاق اللي كيعرف في السكنة، واللي كيقلب على الراحة لوليداتو، واللي كيقلب على الهنا، ما باغيش الجيران يصدعوه. كنتمنى الخير للجميع يا ربي. وإلا بغيتو في شي بلاصة واحدة اخرى كتبوها لي في commentaire، انا نوجدها لكم ان شاء الله في اقرب وقت. في اي بلاصة بغيتو. كتبوا لي commentaire، قول لي بغيت في البلاصة الفلانية وانا غنوجدها لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.